هذا الموضوع حير الكثير من المربيين، أو هذا السؤال. وكذلك كان يحيرني أنا كذلك. لماذا عصفوري بعد غيار الريش حتى ب20 يوم ما زال يغرد بصوت منخفض، وما زال كما نقول يخلط في التغريد، ولم يصفي غناءه بعد. أخي، سأشرح لك هذا الموضوع إن شاء الله، ستتعلمون ما تعلمته أنا. واقتنعت كما نقول، أصبح هذا السؤال، هذا الأمر لا يحيرني هكذا. إخوتي، أولا نبدأ كما نعلم بأن العصافير لديها موسم التزاوج، ولديها موسم غيار الريش، ولديها موسم الراحة. في موسم التكاثر والتزاوج إخوتي، يكون الحسون وكذلك الكناري يغني بقوة، لأن قدرته الجنسية كما نقول عالية جدا، فتجده يغني بقوة ويغرد هذا التغريد لكي يجلب الإناث وكذا، لكي يتزاوج هكذا إخوتي. بعد انتهاء هذه المرحلة، عادة في الشهر الثامن، أو من نهاية الشهر السابع إلى الشهر التاسع، تدخل هذه العصافير الحسون والكناري في غيار الريش إخوتي. تدوم هذه المدة من 2 إلى 2.5 شهر. فنجد أن الحسون أو الكناري في هذه المرحلة قد يسكت أو يغني بغناء منخفض ومتقطع، أو يسكت، أو عادة يسكت نهائيا. إخوتي، في هذه المرحلة، هذه 2.5 شهر، نعطيك مثال إخوتي. نقول بأنك أنت كإنسان نضعك 2.5 شهر في غرفة، لا تخرج ولا تتكلم مع أحد. وبعد 2.5 شهر عندما تخرج، كأنك تفقد التواصل مع الناس، حتى تبدأ بالتكلم مع جارك، ثم مع البائع المحل، ثم كذا، حتى كما نقول تعيد تلك التواصل والتكلم. هكذا الحسون في تلك مدة 2 أو 2.5 شهر، كأنه ينسى غناء تغريده، ويبدأ بالتعلم من جديد إخوتي. يبدأ بتلك التغريد المنخفض، وكما نقول بالتصفية هكذا إخوتي. فهذا شيء عادي إخوتي. حتى لو في هذه الفترة تذهب إلى الخارج وكذا، أو تشاهد أشرطة على الحسون في الخارج، فتجده في هذه الفترة كذلك في الطبيعة يغرد بهذه الطريقة التي يغرد بها الآن في المنزل بصوت منخفض وكذا، ولم يصفي بعد. لذا يجب أن نترك الطبيعة تأخذ مجراها هكذا إخوتي. فقط نحن يجب أن نوفر للحسون والكناري كما نقول الجو الملائم والمكان وكل شيء سنتحدث عليها أولا، وكل شيء وهو المكان إخوتي. لا إخوتي، نتكلم عن التغذية هي أولا. يجب أن توفر له الحبوب المتنوعة، لا تعطيه البراقة الصافية وتقول لماذا لم يزيد في الغناء، ولماذا لم يزيد في كذا هكذا إخوتي. كما قلنا، تعمل له نظام غذائي، كمثال البيض المسلوق مرة في الأسبوع، الخضر مرة في الأسبوع، ومرة على مرة نجلب له نبتة الجرجير أو السلق، أو ننوع له، أو التفاف أو الهندباء. كل مرة نجرب ونبحث كيف نجلب له هذه النباتات الجيدة، ونقدم له مرة في الأسبوع فاكهة، التفاح أو البرتقال أو كذا، مهم، أو التين، على حسب ماذا يوجد هكذا إخوتي. والشيء الثاني إخوتي بعد التغذية وهو النظافة. كما نعلم بأن الحسون والكناري تحب النظافة كثيرا، لذا يجب أن تغير الماء كل يوم، وتغسل المعالف، وننظف القفص ليكون هذا الطائر في صحة جيدة، وكذلك في نفسية جيدة إخوتي، لكي يستطيع كما نقول التغريد ونسي تلك المشاكل.
أما الشيء الثالث وهو كما قلت لكم، يجب أن تضعه في المكان هادئ وعالي. هكذا إخوتي، يجب أن يكون عالي هكذا كما معلق هذاك. يجب أن يكون في مكان عالي كما قلنا. أو أقول لك، شفت تلك المكان التي تضع فيه عصفورك ويغرد بصوت منخفض في المنزل، ربما في مكانه أو ربما عندما تخرجه للشرفة أو ذلك المكان، اتركه فيه، لأنه ذلك المكان يشعر بالارتياح فيه، فيبدأ بالتغريد بصوت منخفض حتى تدريجيا، حتى يرفع من صوته كل ما اقترب. كما قلت لكم، كل ما تقترب موسم التزاوج والتكاثر كلما زاد في الصوت الحسون والكناري. هكذا إخوتي، كما قلنا المكان يجب يكون هادئ وعالي. وكذلك يجب أن نفرق الإناث في هذه المرحلة، الإناث عن الذكور. هكذا إخوتي، ليس نفرقها من الغرفة أو كذا، لا نضعها في قفص واحد، هذا هو ماذا أقصد. ولا ننسوا إخوتي تقديم الاستحمام للحسون والكناري، فهو كما نقول في هذه المرحلة نقدم على الأقل مرة في اليومين، نقدم حوض الاستحمام وندحه. هو يختار إذا أراد أن يستحم أو لا نرشه بالقارورة أو كذا. هذه أخوتي. كما قلنا إخوتي، يكون هذا الحسون فاقد للطاقة من هذه المرحلة غيار الريش، لذا كما قلنا نقوم بمساعدته بالتغذية الجيدة. كما قلنا نعمل له نظام غذائي والنظافة، ولا ننسى الدوش كما قلنا مرة كل يومين. والمكان الذي نعلقه فيه يكون آمن وهادئ. أما الأشياء الأخرى التي نستطيع أن نساعد بها هذا الحسون، وهي بتباتات الحسون، أو إذا كان كناري نسمعه صوت الكناري لكي كما نقول نهيج هذا العصفور حتى يزيد من قوة غنائه، نهيجه حتى يزيد من قوة تغريده. وكذلك كما هو معروف، الحسون والكناري هي من العصافير التي لا تريد صوت آخر يعلو على صوتها، أي عندما تسمع صوت غناء أو تلفاز أو كذا، هي تحب أن تزيد في تغريدها وصوتها لأنها غيورة، وتريد دائما صوتها يكون غالب للأصوات الأخرى. كذلك نستطيع أن نشعل أمامه غناء في الهاتف أو موسيقى أو تلفاز أو كذا، فهذا يحفزه كذلك على التغريد. وكذلك كما قلنا بتباتات وصوت الكناري. وإن شاء الله تكونوا استفدتوا إخوتي في هذه الحلقة، ولا تنسوا الاشتراك الذي ليس مشترك، وتفعيل الجرس، وترك إعجاب إذا أعجبك ما نقوم به. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.